يا يو اسمع عمك ليس طب كدك عادي ترك حب غيره قاعد عم تك عليها وهي مثل الليره انت عم تعبد بيزه وهي عم تعبد الليره تربح سميره جابت الطيره وعملتك شوفيره طرطور هي الكلمه بكل بساطه بتمرقك تحت قباطه لابسك مثل الشحاطه الكرامه تحت بلاطه لا تدور عليها الرايح والجاي شاطه وهي دعستها برجليها حبيبي ليه ما عم بتردي ما بتعرفي انه ما في حدا بالدنيا حبك قدي احترم حالك لسا اختك هذا كله حكي مصدي قطعت لك كرت تسكر طريقك ما عاد فيك تعدي هدي يستر عرضك هدي ما عم احكي لاني ضدك حتى انت مبزل ضدي قال جدي لا تدخل تحدي مع اي مرة لا تكن بحبك جدي لانك رح تاكل خرا ايه رح تاكل خرا حبيبك راح وكبك عادي رجع جيبي بايدك نشر عرضك سبك معناها ما عادي ريدك ما بيفيدك حماد هلال ولا حتى هاني شاكر لسه فاكر من الاخر حبيبك بعد تذاكر ما في وفا ليك وحبة لك واختفى من بعد ما محنو طفى من عذاب رب عفا لانك ما قلتي له كفى كنتي مبسوطة عالتفى اسمك شرفك سمعتك عزريتك هذا كله انتفى مبروك صار عالفيسبوك عندك شعبية اجتمعت حواليك كل حيوانات الكرة الارضية القصة هي بس شرقية اوسطية مكسبية بيفتح بروفايلك حتى يمارس العادة السرية وقت النوم بيعلق لك لتربي له دوم هي الكلمة كافية لحتى كل شي فيه يقوم شعب محروم شعب ممحون شعب طماع عكس صورة وسط نزيهم بيجتمعوا تيصيحوا